السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في حلقة جديدة مع باك يوتيوب. هنعمل تجديد لخلاط المونوكس دوت ونغير القاعدة بتاعته. هنقلب الخلاط، هنلاقي تحت 3 مسامير وقبلهم فيه زي 3 جلد كده بنشيلهم عشان المسمار يبان. هنفكها من فك صليبة عادي جدا، وهنفصل الجزئين عن بعض كده بس بالراحة عشان في سلوك ما بين الجزء ده والجزء ده، فمفيش حاجة تتقطع أو تفصل. هنشيل زرار الأمان دوت وفيه تحتيه سوستة، الزرار دوت بتاع تشغيل هنا الخلاط. دلوقتي. هنعلم كده بس على اتجاه تركيب الموتور عشان نركبه نفس الاتجاه وما يحصلش لخبطة مش أكتر يعني. الراس بتاعت الأكس عندي متاكلة، فهنوسعها كده لتحت، نعمل فيها زي مشقبية بالمفك العادة بالمبرد على هيئة مفك عادة أو مشقبية يعني، عشان هنغير القاعدة بتاعت الموتور. هنجيب طبعا، أنا جبت مغناطيس كده وشلت الرايش عشان ما يقعش في الملفات أو كده، يعني حاجة حنتفة كده بس مش مشكلة. جبنا طبعا مفك عادة وفكينا، مسكنا القاعدة من فوق وفكينا من تحت بالقاعدة، فكت الحمد لله تمام. في هنا مسمارين اللي ماسكين الموتور هنفكهم، هما كانوا عندي مفكوكين أصلا من مع الاستعمال فكوا. علمنا هنا برضك اتجاه تركيب البوردة ده عشان بس الناس ما تتلخبطش، انا باكد عشان اللخبطه، ولما تيجي تجمع تاني تعرف تركب كل حاجه في اتجاهها بسهوله. مسمارين بتوع البوردة دول هنفكهم كده، مسمارين صليبه كده صغيرين. في مسمار تاني اهو هنفكه برضك، ده بتاع القاعده بتاعه الزرار او السويتش تايمر. هنشيل بقى القاعده، هنفك القاعده من الزرار. طبعا في زي بنزين كده هنفكهم باي مفك رفيع او حاجه كده نزقهم لتحت، هما بنزين. كده القاعدة فكت معانا والزرار اهو عليه سوستة. هنشيل طبعا الكلام ده كله. ده شكل البنزين اهو ومكان ركوبهم. هنعلم برضك مكان الزرار كده عشان نبقى عارفين الاتجاهات. بعد كده بنفك الزرار دوت مربوط في القاعدة. ده الزرار اللي هو بتاع التربو او بتاع السرعة اللي هي بتفضل دايس عليه يعني، بيبقى مكتوب عليه بوش. هو المسمار بتاعه صغير طبعا، فهنفكه كده ونشيله. طبعا دوت الزرار تقيل جدا مش بيلف من الدهون اللي تحتيه والوساخة والكلام دوت. الزرار برضك اللي بيتزق دوت برضك يعني كان بيخش ما بيطلعش اصلا من كتر الدهون. طبعا ده شكل الخلاط كده بعد ما فكناه. هنجيب هنغسله بقى، هنجيب خل، نحط شوية خل وشوية بريل او اي صابون سائل، ونحط برسيل او اي مسحوق يعني. بعد كده بنملى الطشت مية او الاناء ونحط فيه الاجزاء بتاعتنا كلها. كل اي حاجة بلاستيك مش هيحصل لها حاجة. بعد كده بنجيب جبت الافو وبشيك على البوردة كلها. في طبعا حاجات طلعت مش شغالة، التايمر بتاع السرعات مش شغال بس الزرار اللي في النص شغال. بعد كده بنضف بقى البوردة من الدهون بأكاي، نجيب أكاي كده وفرشة سنان قديمة وندعك كده في البوردة. بعد كده بعد ما نقعنا الخلاط في المية 6 ساعات أو يوم، نضيف اهو ما شاء الله والزرار رجع يشتغل أكنه جديد. والقاعدة برضك نطفت اهي زي ما احنا شايفين كده، بقت جديدة ما شاء الله. نركب الموتور مكانه بالعدلة بتاعته. طبعا الجزء دوت من البوردة متوسخ كده وعليه زي أكسدة على النحاس، فهننضفه كده عشان يبقى التوصيل جيد. نجيب فرشة وقاي ندعك طيب الحاجات دي كلها نطلعها، عشان دي بتقلل العزل التوصيل سوري التوصيل بتاع الكهرباء. وممكن نجيب حتة صنفرة ناعمة زي كده ونحطها ما بين الجزئين النحاس دولت أو المفتاح دوت، ونضغط عليهم كده بالراحة.
نشيل السواد ونسويها، لان هي مبتبقاش متساوية، بتبقى حتة فيها عالية وحتة واطية، فنسويهم. طبعا بناخد وقتنا كده بس نظبط الشغل. هي مايلة كده فهظبطها بالكماشة أو الزرادية يعني. بنظبطهم كده بحيث الاتنين يبقوا مقفولين على بعض، مش منورين. بنكمل طبعا تنظيف كده. خلاص كده خلصنا تنظيف الجزء دوت. هنرجع بقى للخلاط. هنركب طبعا الزرار، هنشوف العدلة بتاعته بحيث تبقى كلمة بوش ديت مظبوطة يعني. تبص انت كده من الناحية التانية هتلاقي كلمة بوش مظبوطة. طبعا الزرار لازم يبقى بعدلته عشان يركب في القاعدة الصفرا دي بتاعته، لو مش معدول مش هيركب أصلا. ونضغط كده بالراحة عشان نلبس البنزين تاني اللي احنا كنا فكيناهم. هنركب دوت بقى، بس دوت لازما الصباع الأبيض دوت اللي هو في البوردة لازما يبقى جاي مع الفتحة بتاعة التايمر دوت، تبقى مظبوطين الاتنين مع بعض عشان يركبوا. نركبهم كده واحدة واحدة وناخد وقتنا ونعدل أسلاكنا كده، ميبقاش فيه سلك جاي ناحية زرار الأمان أو ناحية الموتور. ونربط بقى كده بالمسامير بتاعتنا. طبعا منقرضش جامد كده، ربط خفيف عشان بلاستيك. الموتور هنربط طبعا فيه مسمارين هنا. هنربطهم الأول، أنا ربطتهم بس بعيد عن الكاميرا. بعد كده نركب بقى القاعدة ونلفها. طبعا نبقى ماسكين كده الأكس من تحت. وبعد كده نمسك القاعدة بقى من فوق ونقرب بقى سنة كده. بعد كده جبنا زرار الأمان، وهنجيب طبعا السوستة بتاعته ونركبها، أو نحطها في المجرة التانية دي، نسقطها في المجرة. طبعا دوت ليه عدلة كده، فأنا بشوف كده ظبطته. هو ليه مجرة، الجزء دوت ليه مجرة، الجزء دوت بتاع زرار الأمان اللي الزرار لما بينزل بيقفل عليه. هو ليه عدلة كده لازم يتظبط فيها، فبعد ما ظبطناه كده وركبناه، قفلنا بس كده الوش بطريقة مؤقتة يعني لحد ما نجرب، وبعد كده هنقفل طبعا بالمسامير وكل حاجة. هنجيب مفك كده مكان زرار الأمان عشان يعني بدل ما نجيب الكاس ونجرب. وكده يعتبر خلصنا. وأشوفكم في حلقة جديدة إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.